السلام عليكم اصدقائي التلاميذ ومرحبا بكم من جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشوف واحد ليكزرسيس سبيسيال كونت ليميت افيك كوريكسيون، يعني 30 نهايه مع التصحيح ديالها. هادشي خدا مني الوقت بزاف باش قد نعاونكم في لو كونترول اللي كيتسناكم، يعني الا حاولتي تجاوب على هاد لي ليميت كاملين ان شاء الله ما غاديش تلقى مشكل في لو كور دي ليميت. وكيف قلت لكم بان لو كور دي ليميت باقي غادي نحتاجوه في الديريفابيليتي وفي ليتود فونكسيون وكذلك في الدوزيام باك. واش متفقين؟ يعني حاول تفهم معايا هاد لي ليميت هادو كاملين. هنا كيف كتشوفوا كاين دي ليميت اللي هما بساط، دي ليميت متوسطه المستوى، كاين دي ليميت اللي خصهم شويه ديال التفكير. لا بروميير ليميت ليميت كون اكس طون فيغ موان 1 موان 3 اكس كاري بلس 4 اكس موان 7. كيف كتشوفوا معايا سي اون فونكسيون بولينوم. لا ليميت اون ان بوين يعني مباشره كندير لو رومبلاسمون ديريكت، يعني ملي كندير لو رومبلاسمون ديريكت ما كنكتبش لا ليميت. لاحظ معايا موان 3 فوا موان 1 كاري بلس 4 فوا موان 1 موان 7. Moins 3 fois 1, moins 4 et moins 7. Moins 3, moins 4, c'est moins 7. Moins 7, c'est moins 14. On va la deuxième limite. La limite quand x tend vers 1 moins de x carré plus 2x moins 5 sur x carré plus x moins 2. يعني كيفاش نتعامل مع هاد لا ليميت؟ دائما كيف قلت لكم ملي كنعطيك لا ليميت اون ان بوين كندير لو رومبلاسمون ديريكت. انا كيف كتشوفوا معايا شنو هو هاد لو نومبر اللي كاين سي 1، واخا تشوف 1 موان يعني العدد من التلاميذ اللي كيمشيو رومبلاسيو بموان 1، مي عندي 1 موان سيتادير لو نومبر اللي غادي نرومبلاسي به اللي هو 1 بلس 2 فوا 1 موان 5 sur 1 carré plus 1 moins 2. غادي نحسبو 1 carré c'est 1 plus 2 c'est 3 moins 5 moins 2 moins 2 sur 0. هنا كيف كتلاحظوا لقيت ان نومبر سور 0، يعني اون فوا نوصل ان نومبر سور 0 خصني نفكر ديريكتومون في لو طابلو دو سين، يعني جدول الاشاره. واش متفقين؟ لاحظ معايا جدول الاشاره لمن نديرو لو دينيميناتور يعني المقام. شنو عندنا في المقام؟ كاين اكس كاري بلس اكس موان 2. غادي نشوفو هاد ليكواسيون دو دوزيام دوغري او سانيول، يعني فين كتنعدم. باش نعرفها فين كتنعدم غادي نشوف لي سوليسيون دو سيت ايكواسيون. هنا كيف كتلاحظوا معايا سي اون ايكواسيون دو دوزيام دوغري. غادي نقلبوا على لو ديسكريمينون كيف كتعرفوا كاملين بي كاري موان 4 ا سي. بي سي لو كوفيسيون دو اكس 1 كاري موان 4 فوا لو كوفيسيون دو اكس كاري et سي موان 2. لحسب الدلتا سي 9 سي supérieur strictement à 0. Alors cette équation a deux solutions. La première c'est moins b c'est-à-dire moins 1 moins racine de delta moins racine de 9 sur 2a, c'est-à-dire sur 2. La deuxième solution, x2, moins 1 plus racine de delta, c'est-à-dire racine de 9 sur 2. Moins 1, moins 3, c'est moins 4. Moins 4 sur 2, c'est moins 2. Et moins 1 plus 3, c'est 2. 2 sur 2, c'est 1. Donc, moins 2 et 1 sont les solutions de cette équation. À l'extérieur des racines, c'est-à-dire ici et ici, on pose le signe de A, c'est-à-dire le signe plus. خارج الجذرين نضع إشارة A. شنو هي إشارة A؟ اللي هي بلس. وهنايا شنو كندير؟ لو كونترير. هنا كنشوف شنو عطيني في لا كيسيون. عطينا 1 موان c'est-à-dire à gauche de 1. À gauche de 1 le signe c'est moins. متفقين؟ moins 2 sur 0 moins, la réponse c'est plus l'infini. On marre la troisième limite. La limite quand x tend vers 2 plus 3x carré plus 5 sur moins x carré plus 4. Le remplacement direct, يلا نرمبلاسيو كاملين. شحال تعطينا 3 fois 2 carré plus 5, c'est-à-dire 3 fois 4, 2 carré c'est 4, plus 5 sur moins 2 carré c'est moins 4 لأننا غادي نرمبلاسي غير x ب 2. 2 carré c'est 4, mais moins c'est moins 4. Moins 4 plus 4 c'est 0. 3 fois 4, 12. 12 plus 5 c'est 17. 17 sur 0. شنو خصني نفكر ندير؟ خصنا نديرو لو طابلو د سين باش نعرفو اسكو سو 0 سي 0 بلس او بيان 0 موان. يلا لاحظ معايا هنا غادي نكتب موان اكس كاري بلس 4 موان لانفيني اي بلس لانفيني. يا اما غادي ندير الدلتا وغادي نلقى فين كتنعدم هاد ليكواسيون هادي،
بالنسبة للتلاميذ اللي عارفين او سانول يعني باينة سي موان دو اي دو، ولا دير سي اون ايدونتيتي روماركابل. نكتبها معكم بزربة باش تعرف منين جبت هاد موان دو اي دو، يعني كتحط لو دينيميناتور ايكال زيرو. هادي شنو هي؟ سي 4 موان اكس كاري، يعني قلبت غير المراكز اللي تعطينا 2 كاري موان اكس كاري سي زيرو. 2 موان x facteur de 2 plus x. C'est-à-dire 2 moins x égale à 0 ou 2 plus x égale à 0. يعني x égale à moins 2 ou bien x égale à 2. يعني هنا من جبتو متفقين؟ يعني اللي بغى يخدم هكا يخدم، واللي بغى يدير لو ديسكريمينو يدير سيتادير دلتا ويخدم كيف بغا. واضح؟ هنا خدمت معكم هاد ليكزومبل غير الغالبية ديال التلاميذ كيجي يدير بلوس بلوس موان، يعني كيولفها. لا، قلنا كنشوفو أول حاجة لو كويفيسيون دو اكس كاري سيتادير ا، يعني كنوضع هنايا كيف قلت لكم من قبل ا ليكستيريور دي غاسيون اون بوز لو سين دو ا، لو سين دو ا سي موان، وانا كندير بلوس وغادي نجي دو ا دغوات. هاد دو بلوس لي هي دو ا دغوات، دو ا دغوات سي موان 17 sur 0 moins l'infini. Là, on marro la quatrième limite, la limite quand x tend vers 1, 2x à la puissance 3 plus 3x carré moins 4x moins 1 sur x à la puissance 3 moins 1. La première chose qu'on va faire, on va remplacer par 1. يعني خصنا نعوضو بال 1, 2 fois 1 à la puissance 3 plus 3 fois 1 carré moins 4 fois 1 moins 1 sur 1 à la puissance 3 moins 1. ملي نحسب هاد الشي غادي نلقى 0 sur 0. واضح؟ 0 sur 0 كيف شفنا في لو كور فورم انديتيرميني. ملي كنلقى فورم انديتيرميني خصني نفاكتوريزي في لو نيميراتور ب x موان 1 اي في لو دينيميناتور ب x موان 1. شنو هي الأ؟ هو هاد لو نومبر اللي تيكون عندي هنايا، خصني نفاكتوريزي ب x موان 1. بالنسبة ل x على بويسونس 3 موان 1 باش نفاكتوريزي بال x موان 1 سهلة، اللي هي x موان 1 فاكتور دو x كاري بلوس x بلوس 1. هنايا ابليكيت عليها هاد لا بروبريتي اللي ديجا شفتوها في طرون كومان، سي a موان b فاكتور a كاري بلوس ab بلوس b كاري. متفقين؟ ال a هي x و ال b اللي هي 1، لأن 1 على بويسونس 3 سي 1. هادي واضحة، أنا فاكتوريزيت بال x موان 1. بقى ليا لو نيميراتور باش غادي نقوم بلا فاكتوريزاسيون، غادي ندير لا ديفيزيون اكلوديان. واش متفقين؟ شوف معايا لا ديفيزيون اكلوديان. نكتب ل x موان 1 لو بولينوم ديالي 2x على بويسونس 3 بلوس 3x كاري موان 4x موان 1. بالنسبة لا ديفيزيون اكلوديان ديجا درناها في لو كور، ما غاديش نديطايي فيها بزاف. بالنسبة للتلاميذ الجداد اللي عاد التحقوا بينا وكيشوفوا هاد التمرين هذا، غادي تلقاوها في لا ديسكريبسيون لو كور كامل، بإمكانكم تعاودوا تشوفوه، لأن لو كور درنا فيه دي زيكزومبل بحال هكا. يعني باش غادي نبدا، فاش غنضرب اكس باش تعطينا 2x على بويسونس 3 في 2x كاري. 2x كاري فوا x سي 2x على بويسونس 3، مي غادي نكتب موان 2x على بويسونس 3. هاد الموان اللي كانت هنا كتدخل عليهم وكندير هنا في بلاصتها بلوس. 2x كاري فوا موان 1 سي موان 2x كاري، ونكتب بلوس 2x كاري. يلا الحساب حنا تعطينا 0، كندير بيناتهم لا صوم بلوس 5x كاري. غادي نهبطو الموان 4 موان 4x. فاش غادي نضرب x باش تعطينا 5x كاري بلوس 5x، هنا نكتب موان 5x كاري بلوس 5x فوا موان 1 سي موان 5x، ونكتب بلوس 5x. 0 بلوس x، نهبطو الموان 1 وندير بلوس 1. 1 فوا x سي x، نكتب موان x، et 1 فوا موان 1 سي موان 1، نكتب بلوس 1. واضح؟ et le reste c'est 0. Donc 2x à la puissance 3 plus 3x carré moins 4x moins 1. La factorisation ديالها اللي هي x moins 1، هذه هي la factorisation ديالها، هذه فوا هذه اللي تعطينا 2x carré plus 5x plus 1. واضح؟ غادي نحيد عليا هادشي اللي تعطينا لا ليميت quand x tend vers 1. هنا كيف كتشوفوا معايا بلي 2x على بويسونس 3 بلوس 3x كاري موان 4x موان 1 اللي هي x موان 1
facteur de 2x carré plus 5x plus 1 sur x moins 1 facteur de x carré plus 2x facteur de x carré plus x plus 1. واضح؟ غادي نسامبليفي بالx moins 1 وغادي تبقى ليا la limite quand x tend vers 1 2x carré plus 5x plus 1 sur x carré plus x plus 1. دابا غادي ندير لو رومبلاسمون ديريكت لانني حيدت عليا هاد 0 سور 0 يعني اون فوا كندير لا سامبليفيكاسيون معنيتها حيدت هاد المشكل اللي كان عندي اللي هو 0 سور 0 بلا نغومبلاسي شحال نلقى 2 fois 1 carré c'est 2 plus 5 fois 1 c'est 5 plus 1 sur 1 carré 1 plus 1 plus 1 اللي هي 8 sur 3. متفقين ونمروا لا cinquième limite. Yallah, la cinquième limite, la limite quand x tend vers moins 1, 2 racine x plus 10 moins 6 sur 2x carré moins x moins 3. Yallah, le remplacement direct, تعطينا 2 racine 2 de 9, لأن moins 1 plus 10 c'est 9, moins 6 sur 2 fois moins 1 carré c'est 2, moins 1 c'est plus 1, moins 3. Là, racine de 9, 3, 3 fois 2, 6, 6 moins 6, 0 sur 0. كذلك أنا عندي forme indéterminée يعني خصني ندير la factorisation par x moins 1. لا a شكون هي اللي هي moins 1 يعني خصني ندير la factorisation ب x moins 1 يعني la factorisation ب x plus 1 في le dénominateur et في le numérateur. يعني كيفاش غادي ندير la factorisation ب x plus 1. يلا لاحظ معايا انا كنشوف في لو نيميراتور عندي لا غاسين خصني اول حاجه نزولو عليا يعني كيفاش نزول لا غاسين باش يمكن ليا نفاكتوريزي خصني اول حاجه نزول لا غاسين باش يمكن ليا نفاكتوريزي بكل بساطه يعني كيف كتشوفوا معايا باش كنزول لا غاسين خصني ندير لو كونجوغي المرافق هنا كتشوفوا هذه كامله هي الا هي بي يعني عندي ا موان بي لو كونجوغي ديالها هو ا بلس بي اللي كتعطينا ا كاري موان بي كاري باش نحيد لا غاسين متفقين اللي تكون 2 غاسين دو اكس بلس 10 موان 6 هادي ا موان بي خصني ا بلس بي 2 غاسين دو اكس بلس 10 بلس 6 واضح sur 2x carré moins x moins 3 دابا غندير لا فاكتوريزاسيون ب x plus 1 دابا نخدمو بلو ديسكريمينون دابا ندير الدلتا غادي نوضع 2x carré moins x moins 3 égale 0 واش متفقين غادي نحسبو دلتا moins 1 carré moins 4 fois a fois c لا تعطينا c 1 moins fois moins c'est plus, 4 fois 3, 12, 12 fois 2 c'est 24. 25, c'est supérieur strictement à 0, donc on a deux solutions. La première c'est moins b, c'est-à-dire 1 moins racine de delta c'est 5, racine de 25 c'est 5, sur 2a. 2a c'est 2 fois 2, c'est-à-dire 4. Moins 4 sur 4, 1 moins 5 c'est moins 4, moins 4 sur 4 c'est moins 1. La deuxième solution, il y a x2, مباشرة ندير غير 1 plus 5 sur 3 ou bien sur 4 لا تعطينا 6 sur 4 اللي هي 3 دومي متفقين يعني في لا فاكتوريزاسيون ملي كنلقى دو سوليسيون لا فاكتوريزاسيون دو سو بولينوم 2x carré moins x moins 3 يعني اون فوا لقيت شنو هما لي سوليسيون هي a facteur de x moins x1 facteur de x moins x2 يعني كتشوفوا معايا بلي الأ اللي هي شحال اللي هي 2 ندير 2 فاكتور دو إكس موان 1 سيتادير إكس بلس 1 فاكتور دو إكس موان 3 دومي متفقين يعني بالإمكان نغومبلاسي هنايا ونكتب 2 فاكتور دو إكس بلس 1 فاكتور دو إكس موان 3 دومي اللي بغا يدير لا ديفيزيون إكلودير راه هي خدامة مكاينش مشكل واش متفقين
حنا بغينا نخدمو بطرق مختلفين باش كلشي يفهم جميع الطرق، يعني بالامكان ديالك مرة دير الدلتا كل مرة شنو دير. وما ننساش ملي درت لو كونجوغي في لو نيميراتور خصني نديرو تا في لو دينوميناتور، ما ننساش x plus 10 plus 6. يلا la limite quand x tend vers moins 1. هنا كتشوف معايا a moins b فاكتور دو a plus b اللي هي a carré moins b carré. شكون اللي كيلعب الدور ديال a اللي هي 2 racine دو x plus 10 لو تو au carré moins 6 carré. هادشي اللي ابليكيت عليها عطاتنا a carré moins b carré سور. هادي كاملة باش ما نوليش نعاودها بالكتابة، نتوما عاودوها النهار ديال الكونترول، مي انا نسميها غون اكس باش متفقين، يعني حتى الاخر كاع وغادي نغومبلاسيها باش ما نتعطلوش والفيديو يكون قصير. لا ليميت كون اكس طون فيغ موان 1 غادي نحيد عليها هاد الكاغي اللي تولي 4، هاد دو تدخل عليها الكاري تولي 4 كيف قلت لكم. هنا اكس بلس 10 موان 36 سور اكس. نهبطو شوية بحال هكا. combien la limite quand x tend vers moins 1 4x plus 40 moins 36 و 40 moins 36 اللي هي 4. متفقين؟ 40 ناقص 36 اللي هي 4 sur x la limite quand x tend vers moins 1 غادي نفاكتوريزي بالكات اللي تبقى x بلس 1 سور. دابا بالامكان ديالي نكتب هادشي اللي غومبلاسيت بيه الاكس 2 فاكتور دو x بلس 1 فاكتور دو x موان 3 دومي فاكتور دو 2 racine دو x بلس 10 بلس 6. غادي نسامبليفي بالاكس بلس 1 اللي تبقى ليا لا ليميت كون x tend vers moins 1 4 sur 2 facteur x moins 3 demi facteur de racine de x plus 10 plus 6. يلا حسبوا معايا 4 بعدا الفوق ما غتبدلش. دابا غادي نغومبلاسي بالموان 1. شحال تعطينا 2 فاكتور هنا عندي موان 1 موان 3 دومي اللي تعطينا موان 2 موان 3 سور 2 موان 5 دومي. متفقين؟ هنايا ضربت فوا 2 سور 2 موان 2 موان 3 سي موان 5. هنا نكتب موان 5 دومي فوا 2 racine غادي نغومبلاسي بموان 1 racine موان 1 بلس 10 سي racine دو 9 racine دو 9 سي 3 بلس 6. يلا غادي نسامبليفي بالدو شنو تبقى ليا هنا اللي هي 4 sur moins 5 fois 12 moins 5 fois 12. متفقين؟ 2 fois 3 c'est 6 6 plus 6 12. نسامبليفي ونشوف شنو تبقى ليا. نسامبليفي تتبقى اللي هي 1 ou bien moins 1 sur 15. علاش moins 1 sur 15 لان 12 اللي هي 4 fois 3 نسامبليفي بال 4 تبقى الفوق 1 وهنايا 5 fois 3 سي 15 دونك moins 1 sur 15. ونمرو لا سيزيام ليميت لا ليميت كون x tend vers 1 plus x carré moins racine de x sur racine de x moins 1. يلا نديرو لو رومبلاسمون ديريكت تعطينا 1 carré moins 1 0 في لو دينوميناتور كذلك 0 0 sur 0 فورم انديتيرميني. غنفكر في لا فاكتوريزاسيون ب x moins 1. يلا شوف معايا كيفاش ندير لا فاكتوريزاسيون ب x moins 1 لان ال a سي 1. هنايا عندي لا غاسين دائما خصني نزولو ليا باش كنزولو كندير لو كونجوغي. لاحظ معايا مي دابا لو كونجوغي غادي يكون في لو دينوميناتور اي في لو نيميراتور. غاسين دو x moins 1 لو كونجوغي ديالها سي racine de x plus 1 مزيان. لو كونجوغي اللي يكون عندي في لو نيميراتور اللي هو x carré plus racine de x
وما ننساش ملي درت لو كونجوغي في لو نيميراتور خصنا هو نكتبو كذلك في لو دينوميناتور، والعكسو صحيح كتبنا غاسين دو اكس بلس ان وخصني نكتبو هنا كذلك. ميمكنلياش نضرب هنايا في لو دينوميناتور بلا ما نضرب في لو نيميراتور في ميم نومبر. لا ليميت كون اكس طون فيغ ان بلس، هنا كيف كتشوفو معايا عندي ا موان بي فاكتور دو ا بلس بي اللي هي ا كاري، وعندي الأ اللي هي إكس كاري، يعني شنو تولي هي إكس على بويسونس كات موان إكس. واضحة؟ مزيان. فاكتور دو راسين دو إكس بلس أن سور راسين دو إكس موان أن فاكتور دو راسين دو إكس بلس أن اللي هي إكس موان أن، لأن راسين دو إكس كاري اللي هي إكس إي موان أن كاري سي موان أن. فاكتور إكس كاري بلس راسين دو إكس. غادي نشوفو كيفاش غادي نتعاملو مع هادي. لا تعطينا لا ليميت كون إكس طون فيغ ان بلس، هنا كذلك غادي ندير لا فاكتوريزاسيون بإكس، تبقى إكس على بويسونس تروا موان ان فاكتور راسين دو إكس بلس ان sur x moins 1 فاكتور x كاري بلس راسين دو x. بالنسبة ل x على بويسونس 3 موان 1 ديجا درناها اللي هي x موان 1 فاكتور x كاري بلس x بلس 1. واضح لأن x على بويسونس 3 موان 1 على بويسونس 3. لا ليميت كون x طون فيغ 1 بلس، هنا كيف قلت لكم نكتب x فاكتور دو x موان 1 فاكتور x كاري بلس x بلس 1 facteur de racine de x plus 1 sur x moins 1 facteur x carré plus racine de x. واضح؟ مزيان. حنا دابا درنا كلشي، غادي يبقى ليا غير لا سامبليفيكاسيون باغ x moins 1. نشوف شنو بقى. لا ليميت كون x tend vers 1 plus تبقى لي x كاري بلس راسين دو x في لو نيميراتور غتبقى x فاكتور x كاري بلس x بلس 1 فاكتور راسين دو x بلس 1. لو رومبلاسمون ديريكت 1 هنا تبقى ليا، هنا تعطينا 3 غتبقى 1 فاكتور دو 3 فاكتور دو 2 سور 1 بلس 1 اللي هي 2. 3 fois 2 sur 2 c'est 3. وحنا لقينا لا ليميت. واش متفقين؟ يلا ونمروا لا ليميت سويفونت. La septième limite, la limite quand x tend vers 1 moins racine de 9x moins 3 sur moins x carré plus 3x moins 2. Le remplacement direct, 9 fois 1 c'est 9, racine de 9 3, 3 moins 3 c'est 0, sur moins 1 carré c'est moins 1, 3 fois 1 c'est 3, moins 1 c'est 2, 2 moins 2 c'est 0. Forme indéterminée. بنفس الطريقة هنا كنشوف عندي لا غاسين غادي ندير لو كونجيغي. هنا غادي نحاول ندير يا اما لا ديفيزيون اوكليديان ولا ندير لا فاكتوريزاسيون، نخدم دلتا عادي ونلقى لي سوليسيون، وفي الاخير ندير لا فاكتوريزاسيون باغ اكس موان 1. يلا لاحظوا معايا غادي نبدا لا ديفيزيون اوكليديان هي الاولى. نخدموا شويه لا ديفيزيون اوكليديان باش جميع التلاميذ اللي ما فاهمينهاش يزيدوا يفهموها. انا ندير اكس موان 1 موان اكس كاري بلس 3 اكس موان 2. هنا كنقول فاش خصني نضرب اكس باش تعطينا موان اكس كاري فوا موان اكس، مي نكتب هنا بلس اكس كاري لان موان اكس فوا اكس سي موان اكس كاري، مي كنكتبو بلس اكس كاري. هاد الموان اللي كتكون هنا كتدخل عليهم وكنكتب هنا بلس. موان اكس فوا موان 1 سي بلس اكس وهنا نكتبو موان اكس بنفس الطريقه اللي قلناها من قبل 0 بلس 2 اكس موان 2. غادي نهبطو هادي وندير هنا بلس 2 غتعطينا موان 2 اكس بلس 2. لو ريست سي 0. يعني لقيت بان لو دينوميناتور يعني موان اكس كاري بلس 3 اكس موان 2 لا فاكتوريزاسيون سي اكس موان 1 فاكتور دو موان اكس بلس 2. بقى ليا لو نيميراتور شنو غادي ندير؟ غادي نكتبو
هاد لا ليميت ديالي نحطها هنايا بحال هكا ونبدا. قلنا اول حاجه خصنا نحيدو علينا لا غاسين اللي كاين في 9 اكس. باش نحيد لا غاسين شنو غادي ندير؟ غادي ندير لو كونجوغي غاسين 9 اكس موان 3 فاكتور غاسين 9 اكس بلس 3. ملي كندير لو كونجوغي الفوق خصني نكتبو حتى لتحت، ما نساهاش هادي 9 اكس بلس 3. وعاد لا فاكتوريزاسيون لهادي ديجا لقيناها اكس موان 1 فاكتور موان اكس بلس 2. شنو غادي تبقى ليا؟ لا ليميت كون اكس طون فيغ ا موان a moins b facteur de a plus b اللي هي a carré c'est-à-dire 9x moins 9 a carré moins b carré اللي كيلعب الدور ديال a اللي هو غاسين دو 9x. ملي ندير له الكاري تولي هي 9x. اللي كيلعب الدور ديال b اللي هو 3 ملي ندير له الكاري تولي موان 9 اللي هي اللي كتبت هنا. غاسين 9x plus 3 facteur de x moins 1 facteur moins x plus 2. بالنسبة 9x moins 9 مباشرة غادي نكتب 9 facteur de x moins 1. غادي نسامبليفي بالx moins 1. شنو غتبقى ليا؟ لا ليميت كون x tend vers 1 moins 9 sur racine 9x plus 3 facteur moins x plus 2. دابا بإمكاني ندير لو رومبلاسمون ديريكت ونلقى لا ريبونس اللي غادي تكون هي 9 racine de 9 c'est 3 3 plus 3 6 6 fois 1. علاش 6 fois 1 2 moins 1 c'est 1 6 fois 1 c'est 6 c'est 3 sur 2 اللي هي 3 demi. متفقين؟ هذه هي لا ليميت ديالنا. ونمرو لا huitième limite, la limite quand x tend vers 4, la valeur absolue x carré moins 2x moins 8 sur x carré moins 5x plus 4. قلنا أول حاجة نديرو لو remplacement direct. 4 carré 16 16 moins 2 fois 4 c'est 8 16 moins 8 c'est 8. La valeur absolue de 8 c'est 8 8 moins 8 c'est 0. يعني في لو نيميراتور غنوضع 0. هنا كذلك لو remplacer 4 carré c'est 16 16 plus 4 20 20 moins 5 fois 4 c'est moins 20 20 moins 20 c'est 0. forme indéterminée شكل غير محدد. يعني شنو غادي ندير؟ لا فاكتوريزاسيون باغ x moins 4. هنا كنشوف عندي لا فالور ابسولي خصني نزولو اول حاجه وعاد نفكر في لا فاكتوريزاسيون باغ x moins 4. كيفاش نحيد عليا لا فالور ابسولي؟ خصني نعرف لو سين ديال x كاري موان 2x. حيت الا كانت نيجاتيف غادي نخرجها بالموان، مي الا كانت بوزيتيف غادي نخليها كيف ما هي. واش متفقين؟ يعني خصني نعرف لو سين دو x كاري موان 2x. باش نعرف لو سين ديالها لاحظ معايا مزيان. هنايا عارفين بان x كاري موان 2x الا بغينا نعرفو اوسانيول يا اما دير الدلتا ولا دير لا فاكتوريزاسيون كيف نديرها دابا انا. هنا فاكتوريزيت بالاكس تبقى لي x ايكال 0 ou bien x moins 2 égale à 0. Là, tu as x égale à 2. Donc, x carré moins 2x s'annule en 0 et en 2. واضح؟ أنا فين خدام؟ خدام اون 4. يعني خدام في الكات. لا لاحظ معايا دابا الكات كاين هنايا. مزيان. هنا كنعرفو على l'extérieur دي غاسين on pose le signe de a. واش متفقين؟ وعندنا à l'intérieur on pose le contraire. يعني إلا كانت بلوس بلوس هنا تكون موان. بغيت نعرف لو سين ملي كتكون اكس كتقرب من الكات. يعني الاكس ملي كتكون قريبه من الكات شنو هي لو سين اللي كتكون سي بلوس. يعني اكس كاري موان 2 اكس راها بوزيتيف. ملي لقيتها بوزيتيف بامكاني نخرجها من لا فالور ابسولو سون بروبليم. واش واضح؟ وحنايا كتبنا لو نيميراتور اي لو دينوميناتور. دابا شنو بقى ليا؟ ندير لا فاكتوريزاسيون وكلشي كيعرف يدير لا فاكتوريزاسيون. عندكم جوج ديال الطرق، يا اما دير لا ديفيزيون اكليديان ولا دير دلتا وتلقى لي دو سوليوشن ودير لا فاكتوريزاسيون. واش متفقين؟ يلا لاحظ معايا يعني شنو غادي نديرو حنايا. انا مباشره غادي نكتب لكم لا فاكتوريزاسيون
ديال هاد الجوج هادو. يعني كيفاش غادي ندير هنا؟ بالامكان نخدم بان اوتر ميثود. لاحظ معايا، عرفنا بان اكس موان 4 ديفيز اكس كاري موان 2 اكس موان 8، يعني اكس ناقص 4 كتقسم ليا لو نيميراتور، يعني بامكاني نفاكتوريزي بها. لاحظ معايا شنو غادي ندير. غادي نقول فاش خصني نضرب الاكس باش تعطيني اكس كاري فوا اكس، وغادي نمشي لموان 4 نقول فاش خصني نضرب موان 4 باش تعطينا موان 8 وتكون هي بلوس 2. واش متفقين؟ يعني هاد الطريقه اللي هي بسيطه انا ما كنظن. وهنا كذلك كندير اكس موان 4 باش نفاكتوريزي بها، بما ان ملي كنوضع ولا ملي كنغومبلاسي بالكات كتعطينا زيرو، يعني كات سيت اون غاسين، يعني راه هو جذر. بما انه جذر يعني اكس موان الفا او بيان اكس موان 4 ديفيز اكس كاري موان 5 اكس بلس 4. بما انها كتقسمو شنو غادي ندير؟ غادي نقول فاش خصني نضرب اكس باش تعطيني اكس كاري فوا اكس، فاش خصني نضرب موان 4 باش تعطينا 4 فوا موان 5. واضح؟ دابا بالامكان ندير لا سامبليفيكاسيون. وشنو يبقى ليا؟ لا ليميت كون x tend vers 4 x plus 2 sur x moins 1. ملي نغومبلاسي شحال نلقى؟ 4 plus 2 6 6 sur 3. 4 moins 1 c'est 3 c'est 2. Donc la limite c'est 2. ونمرو la limite suivante. La limite quand x tend vers 1 x à la puissance 7 moins 1 sur x à la puissance 5 moins 1. غادي نغومبلاسي بال 1 غادي نلقى 0 sur 0 فورم انديتيرميني. غادي نفكر ندير لا فاكتوريزاسيون ب x moins 1. مي هنا عندي هاد ليدونتيتي روماركابل x à la puissance 7 moins 1 à la puissance 7، يعني كيفاش نتعامل معاها. غادي نعطيك هاد القاعدة اللي خصك تعقل عليها x à la puissance 1 moins 1 اللي هي x moins 1 facteur de x à la puissance n moins 1 plus x à la puissance n moins 2 jusqu'à x carré plus x plus 1. واش متفقين؟ يعني هذه هي لا فاكتوريزاسيون ملي كتكون عندي x à la puissance n moins 1 à la puissance n ولا moins 1، لان moins 1 à la puissance n c'est moins 1. واش متفقين؟ يعني شنو غادي نابليكي عليها؟ لاحظ معايا. يعني اول حاجه كتلاحظوا بلي عندي x moins 1 كنكتبها، وغادي نقص بويسونس يعني تولي اللي هي x à la puissance 6. غادي نبقى حتى نوصل ندير x à la puissance 6 x à la puissance 5 x à la puissance 4 3 x à la puissance 2 plus x plus 1. وهادي لا فاكتوريزاسيون ديالنا. واش متفقين؟ بنفس الطريقه غنخدم على x à la puissance 5 moins 1. يلا دابا نتوما تكونوا عارفين شنو غادي نكتب هنايا. x à la puissance 4 plus x à la puissance 3 plus x carré plus x plus 1. وغادي نجي نغومبلاسي هنايا اللي غادي تكون هي شحال؟ لاحظ معايا هنا x à la puissance 7 moins 1 sur x à la puissance 5 moins 1. la limite quand x tend vers 1. غادي نهزو هادي كاملة نحطوها هنايا باش بلا ما نتعطلو بحال هكا. نحطوها هنايا، نحيدو علينا دابا هادي، نجيبو كذلك هادي هاكا مزيان. ونجيو نحطوهم بحال هكا الفوق بكل بساطة. نحطوهم هنا. شنو بقى ليا؟ ندير غير الخط هنايا بحال هكا. واضح؟ دابا غنقوم بلا سامبليفيكاسيون x moins 1. شنو غتبقى ليا؟ سي لا ليميت quand x tend vers 1 x à la puissance 6 à la puissance 5 à la puissance 4 à la puissance 3 x carré plus x plus 1 sur x à la puissance 4 x à la puissance 3 x carré plus x plus 1. يلا دابا ندير لو remplacement 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 plus 1 c'est 7. هنا كنلاحظوا بلي 1 شحال تكون كتعاود مرة 1 2 3 4 5 6 7 هي 7. هنا شحال مرة 1 2 3 4 5
7 sur 5. هذه هي لا ريبونس ديالنا. متفقين؟ يلا لاحظ معايا لا ليميت سويفونت ونمروا لا ليميت نيميرو 10. لا ليميت كون x tend vers 4 racine x plus 5 moins racine de x moins 1 sur racine de x plus 12 moins racine de x moins 2. بلا ندير لو رومبلاسمون ديريكت غادي نلقى 0 sur 0 فورم انديتيرميني. غادي نفكر في لا فاكتوريزاسيون ب x moins 4. مي كنشوف لا غاسين خصني نحيد عليا لا غاسين. باش كنحيدو لا غاسين كنديرو لو كونجوغي. مي هنا لو كونجوغي خصو شويه ديال التفكير. لاحظ معايا بالنسبه لو كونجوغي كيفاش نتعامل معاه. شوف معايا مزيان. هنا غادي نحاول شنو غادي ندير. غادي نفاكتوريزي بالموان. يعني هنا لا فاكتوريزيت بالموان غادي تبقى ليا غاسين دو اكس وانا ندير بلوس 1. متفقين؟ حيت لا نشرت غادي نلقى داكشي اللي كنت كاتبه من قبل موان اكس موان زان. هنا كذلك غادي نفاكتوريزي بالموان ونكتب غاسين دو اكس بلوس 2 هكذا. علاش؟ باش تبان لي هذه كامله اللي هي الأ وهذه كامله هي البي وهذه هي ا موان بي ولو كونجوغي ديالها هو ا بلس بي. يعني هنا وهنا واش متفقين؟ يعني دابا عرفنا كيفاش غادي نديرو لو كونجوغي. لاحظ معايا اكس بلس 5. هنا بامكاني نكتب مباشره. هنا بامكاني نكتب مباشره شحال كتساوي بلا ما ندير لو كونجوغي الفوق والتحت وعاد نشوفوا شنو يعطينا. انا كنفضل نديرها ولكن عارفين مجموعه من التلاميذ ما غاديش يستطيعوا يفهموها. مي غادي نحاول نخدم بشويه. هنا قلنا نديرو موان هذه هي ا موان بي لان درتيها للاستاذ ما غاديش يحسبها لك غلط. يعني مباشره تكتب شحال كتساوي. متفقين؟ اكس بلس 5 هنا ندير هنا اكس بلس 1. هنا كانت موان مي هنا تكون بلس. متفقين؟ بحال هكا. انا درت لو كونجوغي لتحت غادي نكتبها مباشره. شنو هي هاد المباشره؟ عندنا ا موان بي لو كونجوغي ديالها هو ا بلس بي. يعني عرفنا شنو غادي يكون لو كونجوغي. و ا موان بي فاكتور دو ا بلس بي اللي هي غاسين دو اكس بلس 12 كاري موان غاسين دو اكس بلس 2 كاري. واش متفقين؟ يعني بلا ما ندير لو كونجوغي نروح واحده اخرى. وما تنساش ملي كدير لو كونجوغي الفوق غتولي تكتبو لتحت هي اكس بلس 5 بلس غاسين دو اكس بلس 1 بحال هكا. وندير بحال هكا ونحيد عليها هاد البارونتيز وندير كروشي هكذا. وهنا كذلك شنو غادي يكون غاسين دو اكس بلس 12 بلس غاسين دو اكس بلس 2 هكذا. واضح؟ دابا في لو نيميراتور عرفنا شنو غادي نكتبو اللي تكون هي شحال. هي اكس بلس 5 لان اللي هي ا كاري. متفقين؟ ا موان بي فاكتور دو ا بلس بي سي ا كاري. وشنو هي ا كاري؟ هي غاسين دو اكس بلس 5 كاري سي اكس بلس 5. هاهي عندنا اكس بلس 5 موان غاسين دو اكس بلس 1 كاري. هاهي وهنايا نكتب غاسين اكس بلس 12. انا خصك تركز مزيان باش ما تغلطش. هكذا بلس غاسين دو اكس بلس 2. بما ان كلشي فيه البلس غنحيد لي بارونتيز ما كاينش مشكل. سور هكا. هنايا مباشرة غنكتب اكس بلس 12 موان هادي سي اون ايدونتيتي روماركابل لا تعطينا هي شحال. هي اكس بلس 2 فوا 2 سي 4 غاسين دو اكس بلس 4. دابا كندير هادي يعني شنو كنقوم بالنشر ديالها. لا تبقى ليا غاسين دو اكس بلس 5 بلس غاسين دو اكس بلس 1. يلا نكملو متبعين معايا بعدا. يلا شوف معايا لا ليميت كون اكس طون فيغ 4. هنا كذلك لا تعطينا اكس بلس 5 موان مباشرة غادي نديفلوبي وندخل الموان. لا تعطينا هادي مباشرة شحال تعطينا هي اكس بلس 2 غاسين دو اكس بلس 1.
هادي لا نشرتها تعطينا هي إكس بلس دو غاسين دو إكس بلس أن، ندخل عليهم الموان تعطينا موان إكس موان دو غاسين دو إكس موان أن. هنا غاسين دو إكس بلس دوز بلس غاسين دو إكس بلس دو سور. هنا كذلك إكس بلس دوز موان إكس موان كات غاسين دو إكس موان كات. Facteur de racine de x plus 5 plus racine de x plus 1. واضح؟ يلا شوف معايا شنو غادي ندير دابا. لا ليميت كون x tend vers 4 هنا لا سامبليفيكاسيون x مع x. هنا كذلك x مع x شنو تبقى 5 moins 1 c'est 4 4 moins 2 racine de x. مزيان 4 moins 2 racine de x. هنا بالإمكان نفاكتوريزي بالدو. واش متفقين؟ هنا بالإمكان فاكتوريزي بالدو ونكتب اللي هي دو فاكتور دو موان غاسين دو إكس، لأن قلنا 5 موان 1 سي 4 موان 2 غاسين دو إكس اللي هي دو فاكتور دو موان غاسين دو إكس. لاحظ معايا شنو يبقى كذلك الفوق غاسين دو إكس بلس 12 plus racine de x plus 2. مزيان سور. قلنا هنايا كتلاحظ بان عندي 12 موان 4 سي 8 هذه كامله تعطينا 8 موان 4 غاسين دو اكس. بامكاني نفاكتوريزي كذلك بال 4 شنو تبقى ليا 2 موان غاسين دو اكس. هادشي باش تبان ليا نحيد عليا 2 موان غاسين دو اكس. هنايا غادي نكتبو غاسين de x plus 5 plus racine de x plus 1. يعني كل اللي يقول لك هنا تسامبليفيي وما عندكش x موان 4 مي الا درت لو كونجوغي غادي نطيح في x موان 4. واش متفقين؟ حيت الا درت لو كونجوغي دو a موان b حيت الا بغيت نحيد لا غاسين تولي 2 موان غاسين دو x فاكتور دو 2 بلس x. واش متفقين؟ لا تعطينا اللي هي 2 كاري موان غاسين دو x كاري اللي هي 4 موان اكس. بامكاني نفاكتوريزي بالموان تبقى اكس موان 4. واش متفقين؟ مي بلا ما ندير لو كونجوغي راه كتبان ليا بالامكان نسامبليفيي ب 2 موان غاسين دو اكس سي ميو، لانني لا غومبلاسيت بال 4 هنايا تولي 2 موان 2 سي 0 يعني هادي كتعطينا 0. بامكاني نسامبليفيي ونشوف شنو تبقى ليا في الاخير ونغومبلاسي بكل بساطه 2 sur 4 اللي هي 1 demi fois racine x plus 12 plus racine de x plus 2 sur racine de x plus 5 plus racine de x plus 1. يلا لا ريبونس شحال تكون؟ هي 1 demi facteur نغومبلاسي ب 2 بال 4. هنايا عندنا 4 غادي نغومبلاسي بال 4 شحال تعطينا اللي هي racine de 16 4 4 plus 2 plus 2 8. Le remplacer في le numérateur تعطينا 8 sur racine de 9 3 racine de 4 c'est 2 2 plus 1 3 3 plus 3 6 6. لا تعطينا ال 8 اللي هي 4 fois 2 تمشي 2 مع 2 غتبقى 4 sur 6 اللي هي 2 troisième. اللي عندنا 6 اللي هي 3 fois 2 وقلنا ال 4 اللي هي 2 fois 2 تمشي 2 مع 2 تبقى 2 troisième. متفقين؟ وهذه هي لا ريبونس ديالنا. خصك شويه تصبر باش تخرج هاد لا ليميت هادي. واضحه؟ يلا ونمروا لا ليميت سويفون ولا نتوقفوا هنايا باش ما يطولش عليكم الفيديو بزاف. غادي نتوقفوا هنايا غادي يكون شويه وغادي نوضع لكم الفقره المواليه. متفقين؟ يعني اون فوا ملي تشوفوا هادي وتفهموها مزيان باش ما يطولش الفيديو بزاف وتمل غادي نخلي البارتي اللي موراها غادي نوضعها بلاتي شويه. متفقين؟ يلا حتى نشوفوا لا بارتي نيميرو 2.